النشاط الثالث أنواع الريش. كما نجد هنا لدينا أنواع الريش من الأصغر إلى الأكبر. أول بيكون عندنا الصفوات والزغب والريش المتوسط والريش الكبير كقلمي. ولدينا هنا أقسام الريش، في عندنا التوجه الخارجي والساق، ولدينا هنا الزغب وقلم قاعدي. نوع الريش الزغب وجوده موقعه يعني تحت أو بين الريش المتوسط، وظيفته مادة عازلة. نوع الريش المتوسط يغطي الجسم ويحافظ على حرارة الجسم. الريش الكبير موقعه في الجناحين والذيل، وظيفته الطيران والتوازن.